Donc احنا مثلنا بالك كاع الفريق تاعنا وكاع les joueurs، ما نقدروش نكونوا كاع هنا. احنا جينا هنا باش نوضحوا عده امور، والشيء المؤسف انا جيت نهضر على par exemple le camp تاعي اللي كيما شفتوا كاع واش صرا. تشوف رئيس فريق بحجم اتحاد بالعباس يخرج للشارع مع ما على باليش انا مع ناس يهضر الاسرار تاع l'équipe. احنا كاع على بالنا باللي فريق هذا حرمه، normalement صوالح تاع l'équipe ما يخرجوش في الشارع. يا خويا même عندك هضره، معليش دير conférence de presse وهضر. انت تهضر بسم سيدهم وتقول لهم سيدهم ما بغاش ي renouveler وسيدهم دار لي وسيدهم ماشي joueur، معليش حقك هذا. انا نقول لك حاجه، سيدهم مستعد باش ي renouveler ومستعد باش يبقى في اتحاد بالعباس. خير هذا الفريق كبير عليا بزاف، نشكر الانصار اوفياء تاع l'équipe هذه، وانا مستعد نقعد في l'équipe هذه. لكن ما نكذبش عليكم، انا بقيت لي كما يقول لك باقي لي خمس مقابلات وكاس الجمهوريه، من بعد نولي fin de contrat مع هذا الرئيس كيما هذا. سمحوا لي على الانصار يتفاهموا القرار تاعي، parce que الشيء اللي داروا ضرني انا وضر العائلة تاعي على واش دار. ونشكر اللي دار la vidéo، parce que هذاك دار la vidéo ما على بالوش كان يهضر وهضر تسمى بصفة ما على بالوش باللي الامر غادي يوصل كما شفتوا واش وصل. الحمد لله حنا بنيتنا، كما يقول لك les joueurs كاع بنيتهم، au lieu هاد الادارة هذه au lieu باش تروح تحوس على حل تخلص les joueurs تاعهم اللي يسالوا دراما وصابرين، تحوس ما باليش انا تحوس دير le bien l'équipe هذا l'équipe هذه. راحوا يقسموا لنا في l'équipe، يهضروا في الشارع وحنا عندنا demi-finale، كنا préparer demi-finale اللي le rêve تاع المدينة هذه وانصار تاع اتحاد بالعباس كاع كانوا يستناو في demi-finale كما يقولوا. وانا نلوم بزاف الادارة هذه، parce que لو كانت عندنا ادارة كما يقول واقفة مع les joueurs كان l'équipe هذه تلعب على ال championnat، parce que حنا les joueurs وال staff ولينا نحسوا روحنا نلعبوا ضد الفريق المنافس وضد الادارة تاعنا. ولينا كما يقول لك وحدنا préparer كاع la semaine، واحد ما يجي، يجيو نهار الماتش لابسين costume ات ويجيو يقول لك ربح لي ودير لي وما على باليش. حنا هذا الشيء كما نقول لك اذا فريق اتحاد بالعباس كبير على هاد المسؤولين. انا نقول لهم باللي بان عيبكم كما يقول لك، وانا حسبي الله ونعم الوكيل، parce que الشيء اللي داروه في الفيديو هذاك ضرني بزاف. انا مانيش تاع مشاكل ومانيش تاع باش نهضر ونبين، mais لازم نوضح الامر هذا للانصار الاوفياء باللي انا قدرتكم عالي وكان بغيت ن signer وكان sign يت في اي فريق، parce que عندي les contacts. مانيش نهضر هكذا parce que راني شغل راني نتكبر ولا حاجه. الحمد لله انا فريق خير تاع l'équipe هذه ما ننساش و jamais ننساه، ويكثر خير الانصار هذو المحبين اللي وقفوا، يعطيهم الصحة على واش داروا اليوم، parce que اليوم بينوا باللي يبغوا الفريق هذا وجاو، حنا نشكرهم، وجاو باش بينا لهم الحقيقة كما يقول لك، عرفوا، parce que ولاو يسمعوا من عده جهات والحق ما كانش باين. ما نخدعش l'équipe هذه، ونتمنى باش الانصار يوقفوا مع l'équipe تاعهم ويزيدوا، parce que يعطيهم الصحة الانصار واش صار في الفريق. يعطيكم الصحة.